شلونكم؟ شلون الصحة؟ تحياتي لكم. رجعت وياكم فيديو جديد، جولة في بغداد، حرف القاضي، محل ابو جعفر. طبعا اخوان، الاسعار ما راح نذكرها، تجون للمكان. زين، بغداد، حرف القاضي، محل ابو جعفر، صاير اول محل. تمام حبايبي، بكسارة هوائية زائدا الطشاري بانواعه، الاوتوماتيك مثل البومبكشن والاوفر والمفارد وكافة مستلزمات الصيد، ادوات مال الصيد كاملة موجودة، اتات كامل. زين، هذا المحل قدامكم، بدلات مال الصيد، ادوات هاي مال الشد ما شد، الاتاد مال الخنزير كامل، كل شيء موجود. زين حبايبي، هاي قدامكم المحل. راح ننتقل بمحل اخر. تحياتي للجميع.